تقرا زيرو. ايه احسن. ابا شلون ضحكي الحين؟ اغمى عليك. حاول ما تسمع خانة. شكله مرة خواف انتبه. جاي لي جانب رمضان يعني. ما ادري. خليني اقص الابريد. خذاني. نظيفة. ما شاء الله. بط ايه. لا لا خلاص من اولها معروفة. مسكت الجنية. بسم الله. انتبه. انتم مرعبين. يلا. ترى نقص باليسار. بس اخذها منهم اكثر انهم ظفرة طول ترى. ما اللي داخل. كذب لك كذب. قلبي شرير. لو طلعت من صوت الطيور. يلا نكرشه على طول. بنمسكهم يدينا ورجوله. يا صبر عبي رجوله هنا. بنسوي نكسة. لا لا ما عندي. واليمين لازم تمسكون يدينا. مسكي عادل. خلاص كذا. بس الشعر فين يا مسكت. حلو لو انه في القرعة. يا قرعة يا قرعة. صير فنانة من يعني الحين فهمت انه ما راح نأذيه صح؟ لما ندري بنت او ولد ما ندري صراحة. انت صدمت فيه فكر شفت طقينه. تبي نمسكها؟ مسكيها عشان اسوي ضغطة. خلاص شدي. شنو هذه؟ صوتهم اشكال والوان تعدل صوت الميواء لا يموتون للميواء بصيدة. حاطينها انت في عش الطيور وصايرة تقلد صوت الطيور. لا صدق طير. اي ذا انا صوت اقول لك الطير. جايبين قفص طير وهو طير. عاجز ليماوي عاجز. انت تقول مياو مياو ما تقول كذا. ايه الحين مدام خلاص ما نبي الميواء هوانا كنا جمع العصبية. لا تحلم انا مسكتك مسك. لأنه صغير هم اللي تعبين معاهم الكبار. قلت لا كذا بيعصب او بتعصب. شكلها فيه شافة. خلي لك نتفر تعرف شيء كنا.
يا ويلت يا ويلت يا ويلت يا ويلت. خفنا خفنا خفنا. بعد بنية طلعت بعد. بس لا كان وجهه يلا صغير. كنت وجهها صغير. ايش فيك انت تحس بالتهديد من كل شيء؟ اعطيني رجله. انتبه لأنه مرة يتفلت، ترى ما يسوي شيء إذا فلت، بس يفلت لأنه يضرب بقوة. وي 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 وي. طير، قطوة، حمامة. يا بلبل يا بلبل يا حبيبي يا بلبل. بلبل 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 بل. يا بلابل. ظهر ذا الاسم موجود عند المصريين، بلابل. يا بلابل يا بلابل. خلاص خلاص. يلا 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 يا خلاص خلاص. هم عصب على هالكاس. يوه بس على حركات كانجا. بنت الحين تقولين بنية بس كنجرو. يا كنجرو. يا يما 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 ايش يما. دخل بكرة؟ لا يا يسكر على ظهره بديني. يقرصني. شفتها بس الوسائل الدفاعية. خلاص خلاص يا بلبل يا بلبل يا بلبل. ولا تعب. خلنا نرتب هالخشة. إذا تعبت أقولها، إذا نملة وديني كذا عشان أنا مسكة وأنت تحلقين. ناخذ شعرة البيت. يلا خلينا نكمل بطنك. هذا حلماتك. احنا ظهره مش لنا كله. لا نص ده النص الحين بتقلبينها مسكة يا رجلة. بتعاوني بجنب واحد خلاص خلينا بس. نشيل يلا ظهرها الحين كامل. اقلبك مسكة كذا. يدينا ثنتين. لا بشوف بس من تحت. جاء جنب باقي كامل. لا خلي هاي حياتي. تعرف خير مرة. يوم
او رجله، واحدة من الثنتين، يد او رجل. يلا اختار. اي جهة؟ انا بديلة والثنتين. ديلة؟ إيه. يبي لنا كذا. جيبيهم ثنتين هو. يلا اخذ الحين اللي تبي. اعطيني إياه. هات. خليني اقيسته. هذه هي كاملة طالع. لأن أنا ماسكة كتفة أصلاً. بس كده. ماسكة شلون ما أدري ماسكة كتفة. هو صوتي والله كنا طير بعش. لا والحين كنا شي قرقان بالماي، شي قطته بالماي ويطلع بالصوت. سمعي شي قاعد يقري. لا هو بنت واحنا مصرين انها ولد. هنا شوي مكتل. اضبطها. ابتك مكتل يا حلوة. دلدوقس مكتل. راح نظبطه. خلاص عاد خلاص عاد. ما تستحين خليه مسدود عشان ما تنجرحين يا حبيبتي. سوي من فوق. وهو قاعد يتحرك. انا شده عشان الجلد ايه ينشل. يبي تسوي شيليه من فوق. اي اذا جت كذا لازم من جهة عشان يدخل. لا من فوق تصير مشدودة عاد. لما ركبتي خالت ركبتي داخل وجهها. ما يفوتون. مرة مبخبط. نشيل فخذك غلطة. نصه ياخذ شيء كذا رجله. الحين قبل يعصب مرة نبغى نجيبها فوق. إنها بنت. قول له شوف خلينا نشيلها قبل يعصب مرة. أنت خليه لا تخلينا يقدم قدام. هالعشة من وين اطلع؟ لا حقبته الثانية هنا داخل. ايه عند المؤخرة هذا في كتلة شالت جبناها بالكيسة. نقاوم لآخر رامة. خلاص فلفولة. لا مو فلفولة انت صبر.
يا حلوة يا حلوة يا حلوة. خلاص يا بلابل، خلاص خلاص حبيبتي خلاص. هنا لون رجلها لا يمت لونها بصيلة. صاير لون ميمي. مخاطرة رجلك مترقصني فيها مقاطعة عشان أشوفها عدل. موجهة في وجهي. فتحة بطنها، فتحة بطنها أرد عليها. فتحة كده عشان ينشال. عشان باقي وجهها خلاص. انتبه هدي هدي. انتبه انتبه انتبه. خلاص ماما خلاص. وجهها صغير. خلاص. لا هم إذا فلتوا ايدينهم خلاص شو اسمه يفكون بيدهم. هو فك بيده. ايه يقعدون يرقصون بايدينهم. وهو ما يبيها تبوظ بس مو بعادة. ما هي عاقلة. ما راح أصبر. سبتيلي وجهك. خلاص أنا شو أسوي يا أخي شو أسوي ما شي يضرك صح مو ما مس عليهم ولا مس عليهم. الحين تحبين تمسح انتين؟ قلبي اسفين اسفين يا سكر اسفين حبيبتي. تحبينه؟ طلع لون وجهها نفس لون وجهها. شلون بتشيل شعرك وانت تشمينها؟ يلا مو باقي شيء. يا قلبي سنين. الحين فهمت هي تحركه من ايه لا هي تفتحه هي تفتحه. صحيح هذا الكلام بنت رضينا. عشان تصيرين مرتبة ما شاكلك على فرصتك. يلا هنا يحل. بيتكم بيتك. معي.